شوف شوف الخزرة، شوف شوف شوف. بالنسبة لي Ça fait peur, hein؟ Hein؟ ملي بدينا الانتخابات حنا مشكل الميكروب. ملي بدينا الانتخابات حنا مشكل الميكروب. ملي بدينا الانتقادات حنا في مشكل في الميكروب. انتوما هما الميكروب، إيه، انتوما هما الميكروب تاع الجزائر. إيه. واش من الانتخابات اللي بديتوها؟ on est en pleine campagne entre guillemets، الحملة الانتخابية، المهزلة الانتخابية مازال ورا بدا. بالك c'est un lapsus révélateur، بالك ils ont commencé déjà le bourrage des urnes. كمل. لازمنا مختصين رجاء، احنا بحاجة أن الجزائر يكون عندها مختصين في كل المجالات. جو ثاقي si j'ai bien compris، ثورا المخلوقة ياكي تبدد، c'est-à-dire la députation، باش كني هذا غديني باللي الجزائر في حاجة للمختصين في كل المجالات. L'Algérie a besoin de spécialistes dans tous les domaines. En commençant par toi-même, justement, tu n'es pas spécialiste dans ton domaine. La preuve, un micro, c'est un child. Donc, روح réparer la boîte de mixage نينا نعم la sono ثوغاد نهضر في سالفيت. ما واكي مثلا كتوالي مسوسم ستاوية ما فكا الدوال واكي ويخدم تسالفيت سميتها عبد الرزاق ما قارين ما شاف، c'est-à-dire واكي نفك كان une question à la hauteur. مسكين مسكين، ها الله غالب، والله ما نفكيك تسالفيت، c'est-à-dire دنيني كان اما ما قرين ما شاف. هذا شحال تتصرف واش التزايريت ذكواس، شحال تصرف العائلة الجزائرية في النهار؟ هذا ما كان يا سي. انا في الحقيقة المعلمة هي اللي تصرف. شوف، والله ما على بالي واش تصرف. انا عندي المعلمة وزن عندها كبير. عندها وزن كبير. نعم العريضه. عندها وزن كبير، هي اللي تقرر في الحوايج الكبيرة هذه تاع المصروف وتاع. انا شوف، انا يشاركوني غير في الحوايج المصيريه الكبرى يعني، اما المراة هي اللي تصرف وانا هو خاميس ولا زمير الجماعة يتفصل مزير خاميس ويحكي مرة تمطو شي تحكم انت ديك تصرف ولا زرا même pas شحال يتصرف، يبغى غادي يصرفها في الجزائر كامل. هي ذا حكاية نروح. عندي كامل الثقة فيها والحمد لله. او دوكا رانا احنا رانا متزوجين من 1986، عندي الله يبارك في الوليدات. الله يعيشك. او عندي الله يبارك دوكا قريب واحد سبع احفاد ولا déjà. الله يعيشك. فهمت يعني، والحمد لله امورنا تمشي على احسن ما يرام يعني. ركازا كاين مزوجين من 76، شحال كاين 86، الامور راهي على ما يرام ولي même pas شحال يتصرف، c'est-à-dire تمتو تتصرف. راهو شوف، حنا ديما كان يعني sans exception راهو قاعد ديسيدين دي l'avenir بوراو نا بوراونا اي مثلا اثيش تمثل اخاميش ولي يحكي مال ديك شي مثلا ولا زرا même pas شو تصرف ولا plutôt ولا زرا même pas شحال يديرو يعني ça donc ولا زرا même pas شحال يديرو تمطوطيش وكين غادا يحكم يتمثل. الانسان شوف، اكبر قرار يدير الانسان ينجح فيه لما يعرف يختار الزوج تاعو. اسكت اسكت دينا، اسكت دينا. اكبر قرار اللي الناس يعرف، c'est-à-dire en quelque sorte le plus grand choix à faire، ما عرفتش كاين ما تختار ما الا المراة هذيك عندها droit choisir الراجل ديالها ولا ما عندهاش. اي تمطوطني ساعة يزرف تختار ذا وذا ركازيس نوض ها يتمطوط كي تمطوط كي ثمور كي زعما تمثيا تمطوط يتمطوط كي ثغم بالسيف منذ عام 1962، منذ عام 1962 راكم مجوجين بها بالسيف. سي 63 وتقرا برو غا demande ال divorce توغيم ها يتمطوط كي الجزائر كي وسارة droit choisir ركازيس وسارة غزل choisir نوانا نوانا تشيغ نوانا تحكم نوانا تشدون وقف تمق ديك لابوس بعض الزرقات مثلا ثورا الا بونير الزرق مخي مليح مليح مثلا مخي سنيريش اني راه ميدادين ذا شاف الرجوم شوف قادوم يشبن واكي وما هو ثورو سقا غير واكي ذا شو les projets تاع ثمور زرا بلي تسالتي خاطيت اشني كان يعني ذا شو تضماض دي ثمور تاكي شحال تضماض ما 30 40 نا 50 نا 60. اللي يكونوا فيها بعد إذنكم والحظوة بثقتكم رايحين نخفف، إذا كان فيه الفساد بزاف نهبطوه تحت 50%. أوه. وباذنكم اذا كان الفساد c'est-à-dire plus مقار غادي نصبها 50 50%. Il est en train d'avouer مثلا, de passer aux aveux باللي la corruption supérieure 50% ذي ثموت الجزائر, normal, dans des chaînes officielles مثلا. Et son objectif ذا شوت 50%, c'est-à-dire مليونات دمن مليونات اكرن 50 وتزمير راه وزمير راه شويه ابونير ميدادي par exemple 51 49, tu vois ce que je veux dire? بالك 40%, بالك تكون ال champ قوي نهبطوه تحت 35% باش نهبط 35%. ينايك بالك 40%, بالك اللي كان ال champ قوي, ال champ قوي. ما يجهد ال champ, ما يجهد ال champ, normalement تجهد la connexion, هذه يجهد la réseau, هذه مور la réseau, هذه مور les commissions, du coup اتيمور la corruption. Le contraire juste, ما يجهد ال champ, c'est-à-dire يخص la réseau, تحت les commissions تنقص la corruption. Donc الدوانونا ثماثنا تيستماثين اما je ne sais pas كيفوني راه ميدادين اك تفكا كيني تيكتي ما بغات تصب بينات, tout simplement couper la connexion. ما تبغى تروح la corruption, couper la connexion ولاش تليفون عدلت التليفون وياش les commissions و rien du tout, c'est-à-dire 35% هذا هو اللي كان كارو زعما تصب شويه zéro, par exemple 0%. طول الصفر ما يقدر حتى واحد الا اللي خلقه. الا اللي خلقه. ثورة on commence à toucher le fond, le vrai. كنقارن كيقار باش تنصب على 0%, c'est interdit. سي وين تدخل كزمرن اثيكس, ça tombe bien. ما الا ثني ما تصير ال courage vraiment افوني ميدادي ما تصير ال courage هذا الدين غير وين تدخل, c'est-à-dire la corruption تفرا نصب غادي هنا نفوتي direct في الليل. اي يا بونير الزرق دين ثورة ذا دقيقا la corruption. لان اللي خلق الفساد هو ربي سبحانه وتعالى لحكمة يعلمها الله. اللي خلق الفساد هو الله سبحانه وتعالى مثلا, ماشي اللي كاين تيدينان هذا كون دي دايقين les élections législatives مثلا. اكي قار الفساد ضربي تيدقيقا ربي سبحانه تيدقيقا ذا شاو مثلا كاينين نكوني ما démissionner نا désintégrer نا je sais pas كذا شويه. لان الان نكون واعيين, ما نغلطوش الشعب تاعنا ونتحدث فيما ين أهل الجزائر كلهم اسكت اسكت. ايت مثلا ونقار ما نغلطوش الشعب ديالنا, c'est-à-dire كني je demande des excuses مثلا. Depuis longtemps خدمة des vidéos جايه باللي la corruption نغ الفساد يجا بوتفليقه, سيد بوتفليقه, علي حداد, سلال, تبون, et cetera. Finalement مثلا ربي سبحانه déjà الفساد شنو فان الفساد. سمحت لي, je m'excuse مثلا في les vidéos كيخدمها يقعدن. Finalement ثورة مثلا الدين الواقي واقي العالم من الدين ما هو نموسنا من الدين هذا سنين بيش يعني مسك une chance sur deux, puisque 50%, une chance sur deux هي بلي corrompu. اش درنا الشريعه الاسلاميه في ديك les corrompus les Algériens. أهل الجزائر كلهم هم من أهل الجنة لأن الشهيد يشفع في 70 رجل من أهله, والجزائر بها 1.5 مليون شهيد في ثورة التحرير. إذا كل واحد منهم يشفع في 70 هذه أكثر من 100 مليون. إذا الجزائريين يدخلوا الجنة كلهم ويزيدوا يدخلوا معاهم المغرب العربي. هاي مثلا بواسيام داك شو دينا ايوا ذاك من عارف اكيد نسترجم إن يا ولدي الجزائريين كامل شمنا الجنة اي غار خاطر الجزائر تموت الشهداء انك تسلان 1.5 مليون من الشهداء. انك ذي الشريعة ينس انك باللي الشهيد يسعى الدروان غيسعى زرف هذه pistonner ال piston même ديال الجنة هذه pistonner par exemple سبعين حركي. Du coup, 70 multiplié par 1,5 après qu'ils sont dépassé 100 millions, c'est-à-dire أنا تونس Maroc أنا كان الجنة. On ira tous au paradis, moi et toi. Et sinon, tu es prêt pour la campagne électorale, à part ça, la campagne électorale, parce que هو كيف يحكم سدينا مثلا ها هو كيقارن الشمك على الجنة son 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 يبغى هذا يحكم ثمول سد سدين. إن حرصنا على توفير كل الشروط على نجاح العرس الانتخابي كحركة سياسية. تتنافس مع بقية الأحزاب والقوائم الحرة. في الحقيقة مشكل ما كانش واحد اللي راه في مستوانا وينافس فينا، لا نقولوا هكذا. إذا enfin سيدي يستعرف بن قرليلو باللي واحد سيدي فت باللي ما كاينش واحد ينافس فينا، تيكور تاعهم ما فارغه، pas d'adversaire. le problème، je suis sûr، خاصك واحد كي توزيض اداس كي دانكارو ابن قرليلو et voilà. ولاد نكيني إيهين شنو يفرض اكافار اكافار ندمر تعايون الجم تاسيورين صحيتو.